السلام عليكم mes amis. اليوم جيت جايزة منا، لقيت الحلم اللي دائما تشوفوه في المنام. نحقق لكم الحلم تاعكم، هذاك المنام اللي دائما تشوفوه. هنايا منا جيت جايزة منايا، لقيت الدراهم هكذايا في الارض كيما نشوفوها في المنام، كيما نشوفوها في المنام هكا ولقط. Déjà انا في المنام نشوف كثر، نشوف الصرف، نشوف الخمسة بزاف وجدد. نشوف هنايا لا لقيت 200، ها هي 200 وهي 300 mille. الله الله، وشوية صرف. هذاك الصرف شحال؟ 3000، 4000، 5000، يعني 200، 300 mille و 5000، 300,000 و 5000. دوكا ريو عليا واش ندير بيها. والله راني هنايا، راني وقيلا نروح نشري la crème ونروح، وقيلا نحكم البيس نروح للبحر ونكري parasol، هذيك هي تخلص لي، وفي الرجعة ندير stop. ولا واش رايكم؟ ولا تجو توصلوني للبحر؟ شكون اللي يجي يوصلني للبحر؟ اكتبوا لي في les commentaires، نتوما تاني مولفين تشوفوا هاد المنام بزاف. الخطرة الجاية نصور لكم منام تاع اللي يروحوا بفرده بفرده، وموراها نزيد نصور لكم المنام تاع اللي نخرجوا بقش مقطعين، وموراها ندبر لكم في كاش كلاب ونصور لكم منام تاع هذوك اللي يحاوزونا الكلاب. Voilà، تحبوا الصرف ولا تحبوا الكاغط؟ تحبوا الاورو والدولار؟ ياك عندكم الحق. واللي عنده Paysera وهذوك les cartes PayPal والحطه هذيك، c'est mieux. ايا bye bye. والله غير حطه ياه تحقق لي.